اليوم الصفحة تاع وزارة الدفاع الوطني نشرت فيديو، واحد العنوان لا غير يثلج الصدور: الجيش الخادم الوفي للوطن. سبحان الله، الجيش هو الخادم الوفي للوطن، سبحان الله العظيم. انا خطرت نغمض عيني ونقول سبحان الله يا سعد اعطيني وجد لي وحبس حتى نقول لك احبس. خطرت انا نقول احنا دائما نقولوا رب ضارة نافعة، رب ضارة نافعة. الحمد لله يا ربي، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الجزائر، والحمد لله على نعمة جيش الجزائر. جيش الجزائر نعمة، جيش الجزائر نعمة، وصدقوني يا الحمد لله يا ربي، وحمد ربي يا جماعة. الشعب الجزائري كي يلحق ليل يخبطها كاع برقدة، إلا الناس اللي خدامين. الشعب الجزائري يرقد مهني، علاه؟ مادام عندنا جيش كيما هذا الله يبارك. سعد اعطيني المناظر الخلابه، انا نشتي، اعطيني plein écran ودير لنا ويسقير وخلينا وزيد صالح ركز لي على الصوت l'ambiance. اروحوا تبعوني نديكم تشوفوا مناظر خلابة، مناظر خلابة خلابة. اطلق. الله الله الله. اقسم لكم بالله نهضر فيها من قلبي، راه ليلة الجوع. الفيديو هذا شفتو اكثر من 20 مرة والله العظيم. تشوفوا تزهى على بالك، قسما بالله غير تزهى، والله غير نهضر فيها من قلبي. غير تشوف فيديو كيما هذا تفرح وتزهى. عاودوا لي ساعة نحيا النوي صغير. من كان يبغي ودنا فعلى الكرامة والرحب، أو كان يبغي دلنا فله المهانة والحرب. Voilà، الجزائر فيها الدواء والدواء. تحب تجي تداوي روحك مرحبا، تحب نمرضوك وندقدقوك مرحبا. الله ينصر جيشنا، الله يحفظ جزائرنا، والله يحفظ شعبنا، وتحيا الجزائر والله يرحم الشهداء. اطلق سعد.